بسم الله الرحمن الرحيم. تكملة شرح المحاضرة الثالثة بي اللي هي shoulder muscles. طبعا بالفيديو اللي قبله الفيديو الأول يعني شرحت العضلات ذني، شرحنا subscapularis origin insertion nervation action، شرحنا supraspinatus infraspinatus teres minor teres major، شرحنا همينا هنا ذني العضلات اللي شرحناها. بقى عندنا بهذا الفيديو لازم نشرح الرومبويدز ونشرح اللاتيسمس دورساي ونشرح السيراتس انتيرير والليفاتور سكابولي، لأن اللي أنا أعتقد لازم يشرحها هنا الباقيات يشرحها بغير مكان، يعني الكوراكو براكياليس مو هنا مكانه بصراحة. زين خلينا نبدي نشرح بيهن واحدة واحدة ذني. الليفاتور سكابولي، الليفاتور سكابولي هي هاي، عندها صورة واضحة إن هي هاي العضلة. شوفوا حرسم حدودها بالأزرق، هاي العضلة النقاط معناتها راحت صارت posterior، هاي كملت من هنا شوية posterior، هاي الليفاتور سكابولي واحدة من كل جهة، مبينة جايتني من الهيد أو النك وراحت لي على السكابيولا من اسمها من وظيفتها من اسمها ليفاتور، من levitate يعني يطير، وسكابيولي من معناتها السكابيولا. زين transverse process of C1 and C2 vertebrae and posterior tubercles of transverse process of C3 and C4. Transverse process of C1 and C2 posterior tubercle transverse process of C3 and C4. زين الانسيرشن معناتها posterior surface of medial border of scapula from superior angle to root of spine of scapula. هاي branches directly from anterior rami of C3 and C4 spinal nerve and by C5 from dorsal scapular nerve. احنا اللي يعنينا هنا dorsal scapular، وظيفتها elevates the scapula من اسمها. زين C3 C4 مباشرة، لأن C3 C4 هنا مو من ال brachial plexus، ف C3 C4 هنا C5 اللي هي على هيئة dorsal scapular. زين عندنا بعد عضلات هنا، هاي العضلة اسمها rhomboid minor، وهاي العضلة اسمها rhomboid major. زين هذني هم دا ياخذ من الفقرات يروح على السكابولا. نجي وحدة وحدة. الرامبويد ماينر تاخذ من lower end of ligamentum noci and spinous process of C5 and T1 vertebrae هاي اللي هي صايرة فوق lower end of knuckle ligament and spinous process of C5 of C7 and T1. يعني النوكل ligament لهنا دا يوصل ورا هاي تاخذ من spinous process مال C7 و T1. زين insertion وين دا تروح تاخذ the posterior surface of medial border of scapula at the root of the spine of scapula. posterior surface هذا posterior surface of medial border هذا medial border of spine of scapula هي جاية على spine. innervation مالتها dorsal scapular nerve، الأكشن مالتها elevates and rotates and retracts the scapula. تجر الفايبرز مرة هيجي حتى تسوي elevation، مرة هيجي حتى تسويها retraction. شوفوا أنا عندي هاي سكابيولا وهاي سكابيولا، الريتراكشن أجي أقرب وحدة على الأخ، الاليفيشن أبعدهم. أسرع لكم إلى صورة على جوجل هذولك يعني. retraction of scapula.
النت ضعيف. أوكي شكرا. مو راح أحط هيك صور طبعا. مور عنده صور للحركات بس لازم نلقاهن. أوكي، حاولوا تتخيلوها على هنا إنه الريتراكشن جاي تصير هيجي، البروتراكشن ترجع هيجي، بس لازم اثنين يلا يصير هن ريتراكشن و بروتراكشن. بروتراكشن هيجي تصير تروح من هنا، وريتراكشن يجي وحدة على الأخ. فإذا الرمبويد ماينر تاخذ لي C7 T1، ونهاية النوكل ليجمنت الرمبويد ميجر تاخذ لي من T2 إلى T5 أعتقد T5 أي T2 T5. posterior كذلك نفس الحكي posterior surface of medial border of scapula at the root of the spine at the root of the spine of the scapula. نفس نفس الانسرشن، نفس الانرفيشن، نفس الاكشن. طالما عضلتين نفس الانرفيشن أو نفس الانسرجن أو الانسرجن قريب ياخذ نفس الأكشن. أغلب الحالات اللي أنا دارسها لحد الآن أنا ما درست التشريح إلا بعد. زين هسه إيش بقى عندنا؟ هسه أخذنا الليفاتور سكابيلي، أخذنا الترابيزيوس، وأخذنا ال وأخذنا الرامبويدز كلهن على شو اسمه على الفرتبري. طبعا شوفوا هاي الرسم اللي هسه رسمه هو فكرة الدكتور علي محمد، اللي هو يجي يرسم هنا الجمجمة، هاي جمجمة معوقة بس أوكي، ويرسم هنا الفقرات C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7 T1 T2 T3 T4 T5. وراها راح نجي C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7. راح نجي هنا نرسم السكابيولا الأولى، هنا السكابيولا الثانية. زين راح نجي العضلات اللي احنا عندنا واحدة واحدة نرجع نتذكرها وين ماخذة. طبعا كل واحدة من ذي الفقرات عندها فد شي اسمه spinous process، اثنين spinous processes جايات هيج. أول واحدة راح أخلص منها هي الليفاتور سكابيولي، عفوا عندها transverse processes جايات هيج. الليفاتور سكابيولي جاية ماخذة من هنا. منين جاية الليفاتور سكابيولي؟ جاية من هنا لهنا. زين هذا السباين، هذا السباين جاي الليفاتور سكابيولي ماخذة من هنا من هنا من هنا من C1 إلى C4، سويت لي عضلة نازلة هنا، كذلك من C1 إلى C4 سويت لي عضلة نازلة هنا. هاي خلصنا من أول وحدة، هاي الليفاتور سكابيولي. العضلة الثانية اللي هي الرomboid minor spinous process of C7 and T1. هاي T1
هاي الرمبويد ماينر هنا تجي هالشكل. زين. الرمبويد ميجر من T2 إلى T5. هاي تجي هيجي رمبويد ميجر، ماخذة أوريجن من هنا كلها وانسرجن من هنا. تبقى عندنا الترابيزيوس، ذني كلهم تخيلون لي إياهن مغطيات بفد شيث، أو مو شيث، مغطيات بنوكل ليجمنت إلى حد C7. تجي الترابيزيوس الكبيرة كلش، تاخذ أوريجن من ذني كلهن. آسف. تجي الترابيزيوس الكبيرة كلش، تاخذ من هنا، تاخذ من ذني كلهن، تجي تنزل. هسه الترابيزيوس راح أمسحه أو المسخ هوسه، بس انتوا عرفتوا الفكرة شنو. هذا الليفيتور سكابيولي، هذا الرومبويد ماينر، هذا الرومبويد ميجر. لأني خلصت عندنا فكرة أني اللي تشلبن بالفقرات فين راحت. هذا elevation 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 retraction retraction. بالنسبة للإنرفيشن مالتهم، الإنرفيشن مالتهم ذني اثنين dorsal scapular rhomboid minor rhomboid major. هذا rhomboid major، هذا rhomboid minor. وهاي تاخذ C3 C4، وهم تاخذ dorsal scapular. زين، هذني خلصنا من ذني العضلات كلهن. أعتقد صار بعد ما بيهم مشكلة. بعد شنو عندنا فد شي اسمه اكو، تشوفون عن طريق انه اكو هنا جايتني الانفراسباينيتس. هاي آسف، خليني امسح. هاي هنا خل نحددها شوية بلون واضح. هاي الانفراسباينيتس. هاي الترس ماينر. هذا اللونج هيد اوف ترايسبس. اي هاي مكلش خوش صورة، بس هذا اللونج هيد اوف ترايسبس. وهذا الترس ميجر. تشوفوا شلون رايح لي قدام؟ تتذكرون لما ما قلنا الانسرشن؟ هاي عليكم انتو تتذكرون. وهذا الهيومرس. ذني سوى دا يسوون، ذني التقاءهن دا يسوي لي شو اسمه، دا يسوي لي فد فراغات بيناتهم حتى تمر بيها التراكيب. انه انا عندي تراكيب مهمة لازم تمر من هنا. شوفوا، اي نيرف او ارتري يريد يروح posterior لازم يجي من هنا. اول شي عندي هذا الكوادرانجلر سبيس. كوادرانجلر يعني مستطيل. يمر بي الاكسلري ارتري اللي راح يروح يعطي الدلتويد. الدلتويد قاعد هنا، فات ايدج اوف دلتويد. الدلتويد قاعد هنا، آسف. آه فراح يعطي. زين، هو يمر بي البوستيريور سيركمفلكس هيومرال ارتري. هذا المفروض ندرس الاكزيلاري ارتري على ندرسه، بس هو بس تذكرون لما قلت لكم اكو عند السكابيولا، او شنو عند السكابيولا، اكو عند الهيومرس anatomical neck و surgical neck. تذكرون لو لا؟
السيرجيكال نيك أكو اثنين arteries يسوون انستموز عليه، واحد anterior circumflex humeral وواحد posterior circumflex humeral. circumflex يعني داير حبل، فمن هنا يمر posterior circumflex humeral. الكوادرانجيلر سبيس منو يكونه؟ يكون الهيومرس، هذا الهيومرس، يكون الترس ميجر، هذا الترس ميجر، هذا الترس ماينر، واللونج هيد اوف ترايسبس. زين، خلينا نخلص من فد شغلة بسيطة. اللونج هيد اوف ترايسبس والترس ميجر يكونون كلهن ذني، هذا أول أوبننج، هذا ثاني أوبننج، وهذا ثالث أوبننج. ثاني أوبننج هو التراينجلر سبيس. التراينجلر سبيس يمر بيه فد شريان ثاني، من نوصل لاحق لكم على اسمه. ليش؟ لأنه اسمه يشبه اسم هذا الشريان، حتى تبقون انتم متذكرين إنه محمد قاله بعدين. تبقى عندنا هاي هنا يمر التراينجلر انترفال. تذكرون الراديال جروف أو السبايرال جروف مال الهيومرس؟ يمر بيها شريان اسمه الراديال نيرف، عفوا عصب اسمه الراديال نيرف، ويمر بيها شريان اسمه بروفاندا براكي، ويمر بيها الراديال نيرف. هذا الراديال نيرف يجي من هنا. اثنيناتهم يجون عن طريق التراينجلر انترفال. تراينجلر انترفال الهيومرس، اللونج هيد اوف ترايسبس، والترس ميجر. زين، انترفال يعني فراغ، سبيس هم يعني فراغ أو مسافة. بس لأنه هذا تراينجلر استخدموا غير كلمة، هذا سموه انترفال وهذا سموه سبيس. نقرأ quadrangular space اللي هي هاي. The quadrangular space provides a passageway for nerves and vessels passing between more anterior regions, the axilla and the posterior scapular region. When viewed from anteriorly, its boundaries are formed by the inferior margin of the subscapularis muscle. The inferior margin of the subscapularis. هاي anteriorly دي يقول ما عليكم بها هسه anteriorly. The surgical neck of the humerus هاي هم هنا. The superior margin of teres major هاي هم هنا. The lateral margin of the long head of triceps. بدل ما هنا عندي teres minor هناك عندي subscapularis. هذا الفرق الوحيد بين posterior و anterior. Passing through the quadrangular space تراكيب تمر هنا الأxillary nerve يعطي الدلtoid والposterior circumflex humeral artery and vein اللي هن يسوون anastomosis على الهيومرس. triangular interval اللي هو هذا، هو بالعكس صاير هيك صاير. The triangular interval is formed by the lateral margin of the long head of the triceps brachii, the shaft of the humerus, والteres major. من اللي يمرن بيه؟ يمر بيه البروفاندا براكي والراديال نيرف. زين، يبقى عندنا triangular space. The triangular space is an area of communication between the axilla and the posterior scapular region. When viewed from anteriorly, it's formed by the medial margin of the long head of the triceps. نفس فكرة inferiorly. Posteriorly, medial margin of the long head of the triceps. The superior margin of teres major muscle. وبدل ما posteriorly الteres minor هنا subscapularis اللي هي هاي subscapularis وترس ميجر وترايسبس يسوي لي هاي. الشي اللي يمر بها تركيب واحد مهم اللي هو السيركمفلكس سكابيولار ارتري، ذكرنا اسمه بالأخير. زين، هسه ذني بس خلي أشوف صورة على جريز ما بيها هاي المربعات المستطيلات اللي حاطها الدكتور.
anterior compartment muscles, posterior compartment muscles. لأني خوش صور بس بهن تفاصيل تعوق على الرسم. مو مشكلة. هاي راح نضيف لها، مو فد مشكلة هسه هاي بس اريد تتخيلوا لي هنا اكو قاعد ترس ماينر. او مو هنا قاعد الترس ماينر، هنا قاعد. اوكي، تشوفون دي يسوي عندي هذا مكان مستطيل. هذا اول واحد دا يطلع منه قلنا الاكزيلاري ارتري، اكزيلاري نيرف، ويطلع منه البوستيريور سيركمفلكس هيومرال. ثاني واحد التراينجلر سبيس دا يطلع منه البروفاندا براكي ارتري اللي يروح لهنا، ودا يطلع منه الراديال نيرف اللي هم يمشي وياه من هنا. ثالث واحد التراينجلر انت سبيس دا يطلع منه سيركمفلكس سكابيلر، يجي يفتر سكابيلر ويغذيها. وهي فكرة كلش بسيطة، تتخيلوها رسم وتخلص. زين، triangular interval قلناه، space قلناه، الجلينوهيومرال joint أو shoulder joint اللي هو واحد من أهم الجوينتات بالجسم. Articulation. This occurs between the rounded head of the humerus الرأس الدائري للهيومرس and the shallow pear-shaped glenoid cavity of scapula. The glenoid cavity مال scapula. The articular surfaces are covered by a hyaline articular cartilage. Hyaline cartilage, and the glenoid cavity is deepened by the presence of a fibrocartilaginous rim termed the glenoid labrum. هذا اكو فايبروكارتلج هنا دا يحوط بيها، دا يخليها أعمق. زين، هذا الفايبروكارتلج دا يخليها أعمق، الجلينويد labrum. It is multi-axial with a wide range of movements. هاي لازم كلكم تعرفوها، multi-axial أكيد منو نقدر نحرك إيدنا شلون متعجبنا احنا. The articular surfaces of the glenohumeral joints are the large spherical head of the humerus and the small glenoid cavity of the scapula. هاي كلش صغيرة مقارنة بهذا، ما تقعد كلها فتبقى تقدر تتحرك، وهذا الجوينت معرض للخلع. Capsule. This surrounds the joint and is attached medially to the margin of the glenoid cavity outside the labrum. Medially للmargin مال glenoid cavity outside the labrum. Laterally it's attached to the anatomical neck of the humerus. هاي anatomical neck of the humerus اللي صايرة هنا. The capsule is thin and lax, allowing a wide range of movements. Fibers slip from the tendons of the subscapularis, supraspinatus, infraspinatus and teres minor to strengthen the capsule. الفايبرز مال الروتيتر كاف يلزمن لي المسل، يلزمن لي الكابسول. روتيتر كاف مسلز السوبراسباينيتس، انفراسباينيتس وتيرس ماينر. تذكرون لما قلت لكم هن كلهن يبطن انسرجن للهيومرس، فإن هنا دا يثبت لي الشولدر جوينت. هاي معلومة مهمة إنه تعرفوها. Fibers slip from the tendons of the subscapularis, supraspinatus, infraspinatus, and teres minor to strengthen the capsule. زين. Bursa, subtendinous bursa of subscapularis between the deltoid and supraspinatus muscle and joint capsule. زين، between النهاية أول وحدة between the deltoid هو هنا جاي قاعد and the supraspinatus muscle أول وحدة، والثانية between the acromial and skin, between the coracoid process and the joint. Ligament
Anterior superiorly, 3 locations to form superior, middle, and inferior glenohumeral ligaments. زين. superior glenohumeral ligament وmiddle glenohumeral ligament، هذا middle glenohumeral ligament، وعندي inferior glenohumeral ligament اللي هو هذا. ligaments مو كلش مبينات بالرسم ذني، بس عرفوا اسمائهم. which pass between the supramedial margin of the glenoid cavity to the lesser tubercle، بس عرفوا اسمائهم. superiorly between the base of the coracoid process and the greater tubercle of the humerus، the coracohumeral ligament. بين الcoracoid والhumerus coracohumeral. between the greater and lesser tubercles of the humerus، the transverse humeral ligament. هاي lesser tubercle، هاي great tubercle. اكو transverse humeral ligament. زين. شنو تعرفون عنه معلومة الترانسفيرس هيومرال ليجمنت؟ تعرفون عنه معلومة إنه يجي هنا التندن مال البايسبس. هذا. This holds the tendon of the long head of the biceps brachii muscle in the intertubercular sulcus. لأنه هو اللونج هيد ياخذ origin من هنا، ودا يجي هنا وينزل لي بالآن على شكل بايسبس. الشورت هيد يجي مباشرة من هنا. Accessory ligaments. The coraco-acromial ligament بين الcoracoid والacromial extends between the coracoid process and the acromion. Its function is to protect the superior aspect of the joint. هاي سهلة. Ligament. The capsule is strengthened by intrinsic and extrinsic. Intrinsic يعني داخلي، extrinsic يعني خارجي. زين. Intrinsic ligaments are thickening of the capsule itself. The glenohumeral ligament anteriorly بين الglenoid والhumerus هذا. الcoracohumeral ligament superiorly بين الcoracoid والhumerus هذا هم عرفناه. The transverse humeral ligament which bridges over the superior end of the intertubercular groove, covering it into a canal for the passage of the tendon of the long head of the biceps as it emerges from the opening of the anterior capsule. هاي كان عندي اثنين بيناتهم جروف سد لي اياهم ligament سوى لي اياهم canal. هاي الفكرة راح تشوفوها بالإيد. عندي فد tunnel، عندي فد arch ينسد لي بليجمنت يصير canal. extrinsic ligaments الليجمنت الخارجية الcoraco-acromial بين الcoracoid process والacromion، هن جزئين من السكابيلا. These three structures form the coraco-acromial arch. The coraco-acromial ligament with a strong ligament like the coracoid and acromial processes together link the coracoid and acromial processes together. They prevent the superior displacement of the shoulder joint. ما يخلينا يخلع لي فوق لأنه لازماته. Don't forget that the capsule is further strengthened by the tendons of the tendons of the rotator muscles. يقوونه. Other factors include coraco-acromial arch بين الcoracoid والacromion بعد مرة، which support the joint superiorly ما يخلينا يخلع لي فوق. Stability. The shoulder joint is unstable because of the disproportion of the articular surface. قلنا glenoid cavity صغيرة وجاي بيها humerus كلش كبير. Shallowness of the glenoid fossa نفس الشي. Laxity of the capsule. All these provide a wider range of movement at the expense of stability. المهم عندي بالشولدر joint هو إنه يتحرك من ما هو مستقر فواصله هو يخلع. Joint stability provided by surrounding muscles, tendons, and a skeletal arch formed superiorly by coracoid process and acromion and the coracoacromial ligament. Tendons of the rotator cuff رجعاتها bend with the joint and form musculotendinous collar that surround the posterior, superior, and anterior aspect of the glenohumeral joint. The cuff of the muscle holds the head of the humerus higher. كلام كله معيود. vascular supply مهم خاف يجي هيك سؤال حفظ. To the glenohumeral joint is predominantly the branches of anterior and posterior circumflex humeral and suprascapular arteries ثلاثة. Anterior posterior circumflex humeral suprascapular.
is innervated by a branch of the posterior cord of the brachial plexus, and from the suprascapular, axillary, and lateral pectoral nerves. فمعناتها عنده 3 شرايين anterior posterior circumflex humeral والsuprascapular arteries يبطلنا ونيرفز عنده 3 suprascapular arteries suprascapular nerve اللاترال pectoral nerve احنا قلنا أصلا هذا يعطي pectoralis major والأكزيلاري يعني راويتكم منين يمر فمنطقي إنه يروح يعطي جوينت تذكرون الأكزيلاري منين يمر؟ الأكزيلاري مو قلنا يمر من هنا؟ بدربه يعطيني هذا الجوينت posterior circumflex هم بدربه يعطيني الجوينت السوبراسكابيلر هم دي يعطيني العضلات الفوق ويعطيني الجوينت بدربه شنو المشكلة يعني؟ كلش واضحات زين types of movements flexion بالpectoralis major هذه الحركات كنا عرفتون extension abduction شوي ركزوا عليه deltoid supraspinatus adduction pectoralis major latissimus dorsi subscapularis infraspinatus teres minor إن شاء الله latissimus dorsi بالفيديو الجاي أشرحها medial rotation subscapularis pectoralis major deltoid ذني يعني ما لها داعي أصلا المكتوبات هنا تعرفوها clinical correlation dislocation بس خلع زين نفس الأسباب اللي حكيناها قبل شوية small glenoid cavity laxity of the capsule وهاي الشغلات زين لهنا يكون كملت هاي المحاضرة إن شاء الله تكونوا استفادتوا من الشرح المحاضرة قبلها بعد ما رفعت يعني الفيديو الأول بعد دين رفع على اليوتيوب إنترنت ضعيف واللي عنده سؤال يدز لي على المعرف وأحاول أجاوبه في أمان الله